أقدم لكم بعض الحقائق النفسية الواقعية. أتمنى الاشتراك في القناة ومشاهدة طيبة. الشيء الذي يميز الأشخاص الأذكياء هو أنهم يبدون كأنهم مجانين. جحيم الأذكياء أفضل بكثير من جنة الأغبياء. ما حاجتي بك في النور إذا لم أجدك في العتمة. حياة يقودها عقلك أفضل بكثير من حياة يقودها كلام الناس. غالبا النصيحة التي تكره سماعها هي النصيحة التي تحتاجها. لا يقاس الوفاء بما تراه أمام عينيك، بل بما يحدث وراء ظهرك. أنت تفهم كثيرا، وهذا سر شقائك. لو كنت حمارا لأصبحت سعيدا الآن. هل تعلم أن ارتفاع ذكاء الشخص يجعل تفكيره أسرع، مما يؤثر سلبا على خطه في الكتابة؟ لذا فالخط السيء هو دليل على الفطنة والذكاء. من ناحية أخرى، الأشخاص الأذكياء عادة لا يلتزمون بالقواعد وغير قابلين للترويض، لذلك كل محاولات تحسين خطهم لا تنجح. هل تعلم أن الذكاء عند الرجل يجعل المرأة مطمئنة ويحسسها بالأمان نفسيا، بينما الذكاء عند المرأة يخيف الرجل ويزعجه باطنيا. وهذا الأمر يعد من الأسباب الغير مباشرة التي تجعل النساء صاحبات الذكاء العالي ضمن قائمة النساء الأكثر عنوسة في أغلب المجتمعات. هل تعلم أن الفرق بين الأذكياء والأغبياء هو أن الأذكياء لديهم الكثير ما يقولونه لكنهم يظلون صامتين، أما الأغبياء ليس لديهم ما يقولون لكنهم لا يسكتون. لهذا السبب الشخص الذكي تظهر عليه ملامح الحكمة والوقار، بينما الغبي يظهر عليه السطحية والثرثرة بلا معنى. من غير المنطقي أن توظف الأذكياء ثم تخبرهم بما عليهم أن يفعلوا. نحن نوظف الأذكياء لكي يخبرونهم بما علينا أن نفعله. نحن هنا لكي نضع بصمتنا في هذا الكون، وإلا ما فائدة مجيئنا إليه؟ السبيل الوحيد للقيام بشيء عظيم هو أن تحب ما تفعله. كل صباح أنظر في المرآة وأسأل نفسي، لو كان هذا هو آخر يوم في حياتي فهل أنا راض بما سأقوم به بقية اليوم؟ كلما كان الجواب لا، أحاول أن أقوم بتغيير شيء ما. أحيانا ستقذفك الحياة بصخرة على رأسك، لكن عليك ألا تفقد إيمانك. لا تكن دائما واضحا مع الجميع، فوضوحك أحيانا يكون نقطة ضعف لديك. احتفظ بكثير من الغموض كي تبقى أوراق قوة بين يديك. الناس يمسحون ماضيك الجميل
مقابل آخر موقف سيء منك. والله سبحانه يمحو ماضيك السيء مقابل توبة، فأيهم أحق طلب الرضا؟ اترك مر أثرهم للزمن، فكل ساق سيسقى بما سقى. كلما زاد عمري أيقنت أن تلك الحياة لا تستحق كل ذاك التأثر. ترحل مصاعب تأتي غيرها، تموت ضحكات تولد أخرى، يذهب البعض يأتي آخرون، إنها مجرد حياة. لا قيمة لمعروف قال فاعله أنا فعلته. لا يكفي أن تكون صاحب عقل جيد، المهم أن تستخدم هذا العقل الجيد. ضع قليلا من العاطفة على عقلك حتى يلين، وضع قليلا من العقل على قلبك حتى يستقيم. التفكير ليس له علاج، حتى لو استطعت أن تنام ستحلم بما تفكر به. النجاح ليس النهاية، والفشل ليس قاتلا، إنما الشجاعة للاستمرار هي ما يهم. إن لم تتقن فن التجاهل ستخسر الكثير، أولهم عافيتك. قال أحد السلف: كلما زاد حزبي من القرآن زادت البركة في وقتي، ولا زلت أزيد حتى بلغ حزبي 4 أجزاء. لا شيء يعطى للإنسان تلقائيا، لا المعرفة ولا الثقة، لا السكينة الداخلية ولا الطريقة الصحيحة لاستخدام العقل. فكل قيمة يحتاجها أو يريدها الإنسان عليه اكتشافها، تعلمها واكتسابها. كن سعيدا كلما كثر حسادك، فهم الشهادة لك على نجاحك. إذا أردت أن تقتل حلم كبير لديك أخبر به شخص ضيق التفكير. يكفي أن تدق الباب أو تطل بوجهك من النافذة، لا حاجة بك للف والدوران. نصف العالم يعيش الحياة، والنصف الآخر يعيش لمراقبتهم. حكمة اليوم: يأتي البعض لحياتك كنعمة، ويأتي البعض لحياتك كدرس، فحافظ على النعمة وتعلم من الدرس.